ما في النت كمان. النت علق عندي. هذا رن عليك. يا الله ليش بدقوا علي؟ ليه بدقوا علي يا الله؟ مين؟ شو بعد؟ ما حدش يدق علي على السناب. قلت لك كف السناب من اول. انا بدق علي، انا بدق على السناب، انا بدق، انا بدق على السناب. اللي بدق على السناب الجميل. اللي اسمها روان، اقسم بالله اذا بدك كمان مرة لشخ عليكي. الله يفضح عرض عرضك. ليش بتدقي؟ ليش؟ ليش يعني شو استفدت؟ علقتي لي ال like؟ برافو شاطرة. بدنا نحط لك نجمة هان، مش نجمة، بدي احط لك بعبوصة تحطيه في طيزك. لا تدقي علي يا مولعة. انا عرضها. قلت لك كف السناب من اول، شو قلت لك؟ كف السناب راح على الكل باس. ايش يا دورنا مولع؟ اليوم؟ ايش يا مولع؟ ايش يا رخيص البنات؟ ايش؟ احكي قول يلا. هلا والله بالخبرة. ولقيت الطبطبة حتى لبست لك غطي كويس غطي اليوم. غطي الشصري، غطيه، غطي الشصري. Baby baby, I love you baby. اي طيزيو يا مولعة يا ممحونة. انا مولعة؟ ولك انت مش مولعة، ولك انت المحنة طالعة من كمامتك. والله اذا في حدا مولع بالدنيا هو انت. يفضع عرض عرضك. هي طقعت لك السودا ما ردت عليك يا baby ويا baby وقاعدة عم لسه احلى منك، هذيك بنت اصلية مش مضروبة شرطي. غصب عنك انا بنت، غصب هذيك بنت عنك. بنت اصول مش بنت حرام. غصب عنك انا بنت، فهمت؟ اذا إذا نفسك، اذا نفسك نفسك والله إذا اقطع لك إياها. اذا بتثبت انك بنت بدك اقوم اشلح على ال live. يا ريت فيني اسويها على ال live، والله بسويها. لانك ممحونة. لا مو ممحونة، مؤدبة. لا ممحونة انت. بنتي تعبدي عبادة لهذا اللي بالي بالك. انا ترقصي لها رقص يا مولعة. انا بنت بيوت مش زيك. انت مش بنت بيوت، انت بنت ملها ليلي. ولك خد خد. حطيه في طيزك بدون ما اشوفه ومعلق. ولك انت نفسك نفسك تصير بس مش قادر، نفسك بصرت حبة عينك يا ممحونة أصير بنت. أنا رجل وابن رجال والرجال قليل. والله غير أجيبك على بريطانيا وأعطش لك إياه، بكرة بتشوف. بريطانيا والله بخليك تاكليه على المطار قبل ما تدخلي عندنا. تخسي وتعقب، ليش ليش حبيبي شو عملت لك أنا؟ سارقة مال أبوك، قاتلتك، نهبتك، ليه بتكرهني؟ طلعني حاجة تخني مع البنات، مو قادرة أتحمل. ولا بتحب المص، هز هز ولا متعودة تكون. مو عم هز، عم فرجيك tweet، لبست لك tweet. لك خاطر ترفعي، ارفعي. لا اثبتي لي منك انت ممحونه. لبست لك تويتي، لك انت ما بيعجبك العجب ولا صيام برجب، ارحمني ارحمني بقى. انت بدك تتسلوحي لولا انا ماسكك، بدك تلفي عليهم. ولك بتعرف شو مشكلتك؟ ولك المحنة محنة، المحنة محنة وانت ممحونه. عمر الزعلان، حطيه في طيزك يا مولعة. ما بيساع، ما بيساع، ما بيساع. ولا انت بدك جرافة عشان تدخل فيكي؟ انت بدك ميكروباص على كل المسار. ولك انت، ولك انت، ولك انت، ولك انت بتاكل العربية الصغيرة. اسمع اسمع، انت بتاكل دراع وبتقول ضاع. هاي خلص، هاي ذبتك من حد ما عرفنا، من كتر من حد ما عرفناك من كتر من كتر ما من كتر ما الممحونه بدها تحط ايدها في الشاشة. ولك ما بدي احط، عم فرجيك على تويتي. في اولاد صغار في البث. ولك عم فرجيك على تويتي. طيب تحطيش على مزازك، في اولاد صغار في البث. لا تعرف انك غبي، هيدا مو تويتي، هي ميني ماوس. ميني ماوس؟ اقعدي على هالكساس احسن لك، الله يلعن وجهك. عمونا. نعم. I love you baby، حاجة تسب فيني، حاجة تتنمر baby. انت مو علموك انه ما عاد تتنمر، ما عاد تتنمر على العالم، خلص ارحمني. والله بدها توكلة بس مش عارفة من وين، من فوق، من تحت، من اليمين، من الشمال، بس بدها توكلة مش عارفة من وين. طيب شو رأيك فيني عمورة بصراحة؟ زي الكندرة. والله انت والكندره واحد. على فكرة عم بيشبهوني لإلك، عم بيقولوا لي كثير بتشبهي عمورة، قلت لهم ليش عمورة زي الكندرة؟ قال ما هو لأنه كندرة بتشبهي. خسرت عينك ولا ما حد كندرة، ولك انت كندرة نمرة 77 مش 44. لك تخسي وتعجب. ولك دمك بلاعة، ولك من كثر ما انت بالعة دمك كبران 7 متر. ارحمي زورك. ولك كل يوم بتبلعي انت، مش كل يوم، كل دقيقة. يا جرة الغاز، ولك انت وشك مثل قفاك يا برميل المخلل. يا غسالة يا غسالة التوماتيك. خلاص كل خرا، كل خرا وارجع لورا. ايوه ارفع ارفع طيزك، يلا ضفوني ضفوني بدي له. ايوه اعرضي اعرضي، اقعدي عليها. طلع مسلحة. بلا كمامي، ولك انا طلعت معك ولابسه الكمامة خايفة تعديني من الامراض يلي فيك، ولك انت شخص ولك اصلا كورونا اجتنا من ريحه طيزك. والله كلها ياسمين وعنبر، ياسمين وعنبر. ولك اقسم بالله امك وابوك لو جابوا شوال بطاطا كان استفادوا منا، اقسم بالله. جابوا حمار، طلع لو جابوا حمار حتى كان حرس الحكوره استفادوا منه، بس جابوا بتمون. جابوا بتمون يا بيبي، بتمون. عرض امي هذيك الليلة لو خلوها مباوسه احسن ما جابوكي. بتمون عمورة، بتمون يا بيبي، بتمون بتمون عكرش عكسرة ليمون يا مولعة. بس العطرة الصلاة والصوم على امك وابوك اللي جابوا جمل مثلك. جابوا جمل على كل، انا شاب مش سيليكون. الجمل بينركب، الجمل بينركب جمل، بس بحط السيليكون مومنتو فالطبيعي. تعال على الخاص، تعال على الخاص. ما بحط السيليكون، تعال على الخاص، تعال على الخاص. ما هيهم هيهم نافرين هيك عشان الناس يفكروني حلو. ناقصك ستيانة عمورة، ناقصك انا حلو بدون ما احط سيليكون. ناقصك ستيانة انت وطقم اسنانك. انا حلو انت وطقم اسنانك. ولك طلعي خدودك، ولك فيهن سيليكون كمان. يفضع عرضك منفخة تنفيخ. انت داخله محل بودي ودهان شغال فيكي جنبه يمين، طريق مطرطكين فيك. يفضع عرض يا دولاب، يا دولاب، يا دولاب اسكانيا انت، يا دولاب البندوزر انت، مع قف يا برميل. ولك شغالين فيكي سبعة بلدي يا برميل. ولك روح فصل ستياني على مقاس صدرك. شوف ما هو ناقص ترضع بس. هاي ديدي 3 4 سنتي، ديدي قد مكة المكرمة. يفضع عرضك غيرة. بحسك بتغار مني. بوزع على الأمة العربية كلها. بحسك بتغار مني. ولك عن فلسطين كلها ديدي. خسي وتعاقب، بدك تركب ديود. بحسك بتغار مني، بحسك بتغار مني انت. نعمي نعمي صوتك، نعمي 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 عشان يحكوا عنك cute. عمورة طبعا انا cute، طبعا انا cute اكثر منك. انت يا برميل، يا برميل، يا برميل. برميل والله ما حد برميل الا ديدك يا برميل. يلعن عرض ديدك بده يفكع فكع. ولك يخرب بيتك، بدك دبوس بتطير، دبوس بنخطك، دبوس بتطير. تحطه في ديدك عشان ينفس يا مولعه. عن عرضها امك وعرض امي لو جابت شوال جزر احسن منك. انا زعلانة please، انا زعلانة. بيجوا بنعنوا عرضك في كلب الدار يا مولعه. خلص خلص حياتي، خلص نمزح معك ولا شو الدعوة؟ نعم عمري انا الزعلان. ولك اذا الحلو زعلان مش بناخذه على البستان، قطعت الكهرباء بنقعده على الحديدة هاي. تحبي تقعد عليه ولا تلفي حواليه؟ قطعت الكهرباء من طقم اسنانك. طقم اسناني؟ مش بروح بدفع على خدودي، مش بدفع على خدودي مصاري عشان يحكوا عني حلو. انا على طبيعتي بدون ما اعمل make up واكبر خدودي واكبر ديدي واكبر طيزي. خليني احكي، حلو. انصحك نصيحة، مشروع بدون ما مشروع أدفع مصاري انا انثى. محبوب. انت مشروع انثى، مشروع انثى، نصيحة. انت شو مالك؟ مشروع انثى، انت مشروع انثى ناجح. بعرض اختك تروحي تجيبي دبوس وحطيه على ديدك، اذا ديدك ما نفسش بدي اعمل لك اللي بدك اياه. يا حمار، السيليكون ما بينفس، ما بينفس. بنفس بنفس يا مولعه. روحي جيبي ابره ودكيها هان، اذا ما ديدك زار. بدي اشكها بكرشك. اذا ديدك ما صارش زي الصينية، اذا ديدك ما صارش زي الصينية بعد الابره، اقسم بالله، اقسم بالله لكم مسرع على ال live. نفسك فيه؟ ولك انت اول ما تسوي هيك راح يكون تس. نفسك فيه، نفسك فيه، تس. نفسك فيه، تس. نفسك فيه، جاوبني. نفسك فيه. راح يضل ينفس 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 وبعدين بروح على خدودك. بدي احط فرشك يا باراشوت يا منطاد، خليك. بعدين بتصيري مش مايا، بتصيري ابو احمد الكهربجي. بصير اسمع، لا لا، بصير عموره، بصير عموره. وكل شيء كل شيء بتغير فيكي انت، بس اللهم بدك شوية تعديلات نرجعك زي قبل. طبعا عمري بتخجل بتخجل، دخيله انا اللي بيخجل. وينها مومنتو عنك اليوم؟ مومنتو مومنتو وينها؟ انت بحالك مومنتو. أنا ما انت بتموتي على البورنو. تخسي وتعقب يا ابو النسوان يا ابو ريحه. ولك ريحتك تجليد. ولك انت لما شلت الطاقية عن راسك ولك اختنقت، وصلت الريحة على بريطانيا، ولك قد لك. حبيبتي حبيبتي هاي الطاقية لسه السنة هذيك غسلتها. شعر حمير، شعر حمير هاي. شعر حمير. طلعت امك ولك خايف تبلعيني يفضع عرضه ما اكبره. كان انا الخجلاني. يلا تغير تغير تحولي. علقتي علقتي. النت عندها بعلق ولا لا؟ ها شفتوا علقت. الله ياخذك، الله يحرقك. ولك ان شاء الله انت يوم ما تموتي تموتي فطايس، يعني هيك تكوني نايمة على التخت، يتكع على التخت تيجي تحت التخت، وان شاء الله ان شاء الله تضلي 4 سنين تحت التخت ما حدش يدري عنك. الله يلعن وجهك، قطعتي رزقتي. نشوف ال baby هون. ال baby ال baby وين؟ أني شوي صغيرة. وين؟ أني وحدة. شوف شوف لنا وينها، شوف شوف وينها، شوف. لو بدك ست شوف شكلها بضاعة نظيفة. H H B B O O. لسه. طب جيب لنا اياها كلها. وينك حياتي؟ راح تغير؟ وانا وين مطلعها؟ مطلعها عوين؟ شوي شوي بنطلع مزز عشوائي دقيقة. جماعة الخير قررت اتزوج، احكوا لي مبروك. امان عليكم تدعوا لي، امان عليكم تدعوا لي. والله بدي اتزوج، لقيت هيك واحدة بنت حرام، قصدي بنت حلال، على كيف كيف مخك وعينيها زرق واشكرانية، والبنت بنت عالم وناس يعني. وان شاء الله بدي اسوي live في العرس، خليكم كلكم تيجوا تنقطوني فلوس. مبروك، الله لا يبارك فيك. شو افصل؟ في حد؟ هات مكننا. H O B B O O. هاي هاي أجنبية ولا عربية؟ عربية عربية. مرسيدس ولا BM؟ يلا يا مولعة اطلعي اطلع، اعطيتك كيس هبوش. اطلعي اصعدي اطلعي. خذ لك سيف يفضع عريشك. سيف طعمان الشيبسات اليوم ابو النص ده يحمل ام جميلة. والله سيف غير يشلحنا بكره، غير نشحد الملح من وراه. والله غير امي وابوي يطفروا من وراك سيف. بس تكلكش نسحب من الفيزا من مصاري اليوناو. اطلعي، اعطيتك كيس، بدك تطلع ولا لا؟ اطلع يلا يا حبيبتي اطلعي. مش راضية تطلع، كلها ببعث لك كسب.